شرف هذه الأمة بالحرمين الشريفين والمسجد الأقصى، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين فتحوا البلاد وقلوب العباد وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. إخواني في التوفيق وحضرة رئيس الحفل المؤقت وزملائي في الدرس، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع الفلسطين في قلوبنا. إخواني في العقيدة الإسلامية، إن قضية فلسطين هي قضية جميع المسلمين، هي قضية تجمعت فيها كل المصائب، قضية أردنا كل عيوبنا ووضحت خللنا وتناقضنا، قضية مصيرية ارتبطت بها كل القضايا. إخواني الأفاضل، إن فلسطين هي الأرض المقدسة، أرض الأنبياء الذين نحن المسلمين أحق بهم من كل من يدعي اتباعهم، فنحن أحق بموسى من اليهود المغضوب عليهم، وأحق بعيسى من النصارى الضالين. أيها المسلمون، حديثنا اليوم عن فلسطين، فلسطين التي يدمى جرحها كل يوم. فماذا فعلنا لها؟ ماذا قدمنا من التضحيات؟ هل أدينا أقل الواجبات؟ أو نقول بكل أسف ماذا حققنا من التنازلات في الوقت الذي يقتل فيه المسلمون شرقا وغربا وشاما وعراقا؟ نرى كثيرا من المسلمين لاهين عن مصائبهم بإقامة المهرجانات السياحية والبطولات الرياضية والحفلات الغنائية، وكان أمر إخوانهم المسلمين لا يعنيهم، فإلى الله المشتكى. أيها المسلمون، لقد أتى على مسلمي فلسطين قرابة قرن من الزمن مرابطين في الصدور، مدافعين بأموالهم وأنفسهم عن البلاد المقدسة التي كتبت تاريخها بدماء الصحابة وأتباعهم المجاهدين. تتابعت حكومات الإسلام في أرضها وزالت راية الإيمان في ساحاتها، حاول الصليبيون كسرها فجاسوا خلال الديار، لكن المسلمين وقفوا لهم بالمرصاد، وكان العلماء يحثونهم على الجهاد، وكان الأغنياء يبذلون أموالهم في الإعداد، وكان الحكام يقودون المجاهدين لنصرة دين رب العباد، أمثال عماد الدين سنكي ونور الدين محمود وصلاح الدين الأيوبي والمظفر قطز والظاهر بيبرس وغيرهم من الأمراء الذين غرسوا في الأمة روح الجهاد، فوقفوا درعا أمام الحملات الصليبية حتى أخرجوهم عن الأرض المقدسة. قال تبارك وتعالى: وتلك الأيام نداولها بين الناس. أيها المسلمون، لا مقاومة للصهاينة إلا بالقتال. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. عندما رفعت راية الجهاد في فلسطين على أيدي قلة من المجاهدين، بدأت قوائم القتلى تتصاعد في أوساط اليهود، وأخذ الأمن ينحسر والهجرة اليهودية تتراجع، وتذوق المسلمون حلاوة النصر بدلا من ذل الهزيمة وعفن السلام المزعوم. ولكن ما حال بقية العرب والمسلمين؟ هل دعموا المجاهدين ونصروهم، أو كانوا سببا في حصارهم والتضييق عليهم؟ نرى غفلة وتغافلا وصمتا وعجزا وبخلا لله عن بعض المساعدات قليلة التي تبعث من هنا وهناك. أيها المؤمنون،
إن كل هذه التناقضات ليست غريبة على أعداء الإسلام والمسلمين، فاليهود والنصارى لن يرضوا عنا حتى نتبع ملتهم ونسير في ركابهم ونخضع لقراراتهم. كل ذلك لا يسر ولا من أضله الله وغضب عليه ولعنه، ولكننا أيها المؤمنون بحاجة إلى مراجعة للوضع وإصلاح للحال. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، فكيف يكون النصر ونحن نرى الجبن في النفوس واستجداء الحلول وتعليقها على دول صليبية وهي لا تفتر عن دعم اليهود ودولتهم منذ وجدوا. لا يزالون في قضية فلسطين تائهين لأنهم تركوا الاعتزاز بالإسلام، وأصبحت آمالهم معلقة على دولة أمريكا راية السلام. فكيف يرى السلام أكبر دولة إرهابية عرفتها البشرية وثبت للعالم أجمع أنها لا توالي إلا اليهود؟ يا أمة الإسلام ويا أمة الجهاد، إذا اتقينا الله واتبعنا القرآن وأخذنا بأسباب النصر فسيجعل الله لنا مخرجا وسينصرنا على أعدائنا. ومن أعظم أسباب النصر تحقيق الإيمان وتقوى الله والتوحد وترك التنازل والتفرق، وإعداد ما نستطيع من العدة للجهاد في سبيل الله والتضحية بالأموال والأنفس وغير ذلك من أسباب النصر التي بينها الله في كتابه الكريم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. وقال تبارك وتعالى: كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. فلهذا أيها المستمعون الكرام، بشر هذه الأمة بالسلام والتمكين والنصر، فمن عمل منهم عمل الآخرة للدنيا لم يكن له في الآخرة نصيب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. واعلموا أيها المسلمون أن القدس أغلى وأثمن وأكبر من أن تترك المفاوضات استسلام. قضيتنا في القدس لا تنفصل عن الإسلام، فليست أرضا فلسطينية أو عربية فحسب، بل إنها قبل ذلك وبعده أرض المسلمين جميعا. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.